واش هاد الحمار كيضحك عليا؟ والله حتى نشرب من دم اليوم. سيدي الملك، الحمار والثعلب شدينا ليهم الطريق، راهم هاربين جهة الواد. ماذا؟ عيطوا لك على ال sécurité ديال الغابة، ما بغيت حتى واحد يغمض لي. اويلي على وحله وحلات، الغابة كاملة ولات حاضياني. مشيت فيها الثعلب، جري اكثر، يلا غير سد فمك وزيد. الا حصلنا الاسد غيدير منا شوية ديال العيد. الخناق الضيق على الهاربين، والملك اقسم بلي هذه هي نهايتهم. شوف الثعلب، الضباع قدامنا والاسد ورايا، فين غنهربوا دابا؟ ارض الضباع هي الحل الوحيد، الاسد ما يقدرش يدخل لتم حيت غتنوض حرب. ولكن الضباع غياكلونا، هادشي كيتسمى الانتحار بلي غالي. لقيتكم، ما عندكم فين تخباو الشمايت. ما بقاش الوقت، نقص وسط الضباب دغيا. لكن الضباع. تحرك، ادخل. وقفوا، هادو دخلوا الملفيه، ما نقدرش نتبعهم دابا. انا فين؟ هاد البلاصة ريحتها خايبة وسامع صوت ضحك غريب. مبروك علينا، دخلنا لعند اللي ما كيرحموش. دابا بدا اللعب الحقيقي.